السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة على حبايبنا رجالتنا الناس المحترمة، كل اللي بيشوفونا وكل مشتركين القناة. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ اتمنى يا رب تكونوا بخير. حبايبي واصحابي واخواتي اللي بحبهم وغاليين على قلبي، يوم جديد وحلقة جديدة. وسامحوني لو عينيا ورمة وشكلي متغير، لسه صاحي من النوم وصاحيين بدري للحمام. احلى حاجة يا جماعة للحمام انك تصحى له بدري، يعني الساعة مثلا 9:30 10 والحمام كل وشرب ومزاجه 100 والدنيا تمام وخلصت. قبل الحر وقبل وجع القلب وقبل الكلام ده كله تنزل تشوف مصلحتك بقى، تشوف شغلك، تشوف رزقك، تشوف اي حاجه انت عايز تعملها. الحمامه رجاله بيحب البدري، حتى احمد يعني في كام زغلول فوق كده بيفتح لهم برده الساعه 6 او 6:30 الصبح. حبايبي رجاله صباح الفل. كالعاده طبعا بحب الاول اشكر الناس كلها وبنحيي الناس كلها وبنحترم الناس كلها اللي بعت لي كلمه حلوه، اللي بيتواصل معايا، اللي بتدعمني باي شكل من الاشكال ان انا استمر في نشر الفيديوهات. دي حاجه. الحاجه الثانيه، يا ريت هستأذنك لو لسه ما اشتركتش معانا في القناه الجديده، يا ريت تشرفنا بالاشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل حاجه جديده احنا بنقدمها. ما تنسناش باللايك الجميل، لان اللايك بيرفع الفيديو وبيخلي اكبر عدد من المشتركين يشوفوا القناه، وده الهدف من الفيديوهات، المنفعه يا شباب. بصوا يا رجاله، في الاونه الاخيره بقالنا كام يوم كده عمالين نتكلم على الحمام والفوتوشوب والناس اللي بيلعبوا في الحمام والناس الكلام ده كله. في صفحه اتعملت مش عارف للجمعيه ايه الفوتوشوب الحمام، حاطه كام صوره كده مشبوهه لناس بتلعب في الحمام. طبعا مش عارف الصور دي حقيقيه، لا مش حقيقيه. في صور فيها فعلا مش حقيقيه ومظبوطه جدا ومعموله فيك، او ملعوب فيها ببرنامج الفوتوشوب، او ملعوب فيها ببرنامج بالبرامج. في صور طبيعية، في صور ملعوب فيها حاجات بسيطة، في صور ضلها طول، في صور تانية وشه كلتم قوي، في صور وشها اترفع، في حمام اتعمل كده، حاجات عجيبة. طيب انا مش مشكلتي اللي اتعمل او مش مشكلتي اللي عمل، انا طالع النهاردة عشان اكلمك في حاجة تانية خالص. وزي ما انت شايف كده في عنوان الفيديو، الفوتوشوب وتأثيره على غاية الحمام. هل ده ليه تأثير على غاية الحمام، ولا عادي يا عم واحد مجنون او مخه تعبان لعب في صورة ورفعها وبسم الله ما شاء الله فارخي؟ هل الموضوع ده فعلا ليه تأثير؟ انا النهارده طالع بقى فاهمك الكلام ده كله، تأثيره على غاية الحمام، تأثيره على الغول المبتدئ اللي داخل في غاية الحمام وده بيعمل ايه بالظبط في الحمام. بصوا يا شباب، تعال نمسك الموضوع من الاول ونقول اللي بيعمل اصلا صوره فوتوشوب. يعني اللي يمسك مثلا فرد حمام، تلاقيه ماسك يعني فرد حمام مثلا عادي زي ده كده، وتلاقيه ماسكه في ايده ومتصور بيه وقام لاعب فيه وطلع الفرد خارق للطبيعه، قام مطول له الخدين شويه، قصر عظمته، عمل له هنا كريست هنا، ظبط له الدنيا، البياض والحاجات دي كلها، غير في خلق الله بحيث ان هو يطلع فرد استندر، فرد متكامل. والفرد في طبيعته فرد عادي جدا، فرد متواضع جدا. اللي بيعمل كده بيعمله علشان سببين. السبب الاولاني علشان يتقال عليه ان هو بطل الابطال اللي عنده حمام مش عند اي حد تاني. تاني حاجة بهدف الشهرة. يعني هي النقطة الاولانية تعتبر هي النقطة التانية، يبقى عشان يتقال عليه ان هو بطل الابطال اللي محدش عنده حمام زيه، اللي هو عنده حمام خارق بسبب الشهرة. ده حاجة. السبب التاني وده الانيل ودي الكارثة، وهي لتسويق الحمام. تسويق الحمام، هو فين الحمام يا وليد؟ ما هو دي النقطة بقى يا رجالة اللي انا جاي لك ليها. بصوا يا شباب، اي حد في الدنيا بيعمل الحمام بالشكل ده بيعمله علشان يسوقه. طب هيسوق ايه؟ ما هو حط فرد دلوقتي كويس قوي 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 قوي، وهو اصلا الفرد ده مش موجود عنده، فهيسوق ايه؟ هيسوق يا بيه على حس الفرد. تاني بقى عامل بوست جميل جدا على الفيسبوك بتكلم فيه عن النقطه دي. بصوا يا شباب، هنفترض ان انا اللي بلعب في الحمام وانا اللي بعمل فوتوشوب. انا مثلا جبت الخضره ديت، تطلع بنوته لسه زغلوله، حمامه عاديه، مسكتها سويت لها ريشه كده وظبطتها ماشي، وقمت مصورها صوره كويسه، ومسكت بقى ديلها طولت شويه وجناحتها طولتها شويه، خليتها مثلا بدل ما طولها 30 ولا 35 خليت طولها 50 سم في ايدي كده. جيت مثلا برضو وانا ماسك كده وشها، لقيت وشها مثلا منطور سنه، قمت ايه مقصر
عظمها سن، ماشي، عينيها قمت موسعه سنه، المهم خليتها فرد جميل فائق للفائق الجمال كمان، يعني فرد مش طبيعي، فرد يعني ولا حتى تحلم بيه في المنام، خيال علمي تتمنى انك تمسكه في ايدك او تشوفه او تبقى تمتلكه عندك في سلكتك. فبتجيب بعضك وبترن عليا او بتكلمني: وليد انت النهارده ما شاء الله حاطط نتايه خضراء قوي، النتايه دي موجوده عندك؟ اقول لك والله موجوده عندي. طب انت بتخرجها؟ اسمعوا بقى رجاله الرد بقى عشان تعرفوا بس انا اقصد ايه والنصب بيجي منين بقى. لا والله ما بخرجهاش وبتاع. طيب هو انا ممكن اجي بس ابص عليها امسكها في ايدي في الطبيعه؟ لا والله معلش انا ما بوريهاش لحد. ده بقى الرد يا رجاله اللي بيحصل، ماشي. يا اما رد تاني: السلام عليكم، وليد النتايه الخضراء دي موجوده؟ لا والله مش موجوده، ده انا بعتها. طب بعتها بكام؟ بعتها ب 30,000 جنيه، بعتها ب 20,000 جنيه. جه واحد خدها مني من القاهره مصيف قوي اسمه الحاج فلان الفلاني، اشتراها مني ب 60,000 جنيه. والكلام ده كله ملوش اساس من الصحه. طيب هو بيعمل كل ده ليه؟ بيعمل البروباجندا حوالين فرد الحمام ده ليه؟ عشان التسويق. ما انا اقول له ايه يا خساره، ده انا كان والله النتايه دي حلوه كويسه جدا ما شاء الله عجباني، وكان نفسي اخدها، كنت حاسس ان هي ممكن تقدمني. فيرد عليا ويقول لي ايه: والله معلش بقى يعني خير، ما حصلش نصيب وبتاع، بس هقول لك على فكره حلوه، انا عندي اختها. طيب ماشي حلو قوي، يا ريت يبقى اختها، ناخد اختها. والله بس اختها اقل منها سنه. ده الكلام يا رجاله اللي بيحصل. اختها اقل منها سنه، ماشي. فاقول له يا عم مفيش مشكله، نيجي ونبص عليها وبتاع. فاروح اتفاجئ اختها مش شبهها خالص. بس يا عم الفرد اللي هو حاطه يخلي الواحد مخه يلف، عقله يلف، ماشي. والكلام ده بيتعمل بسهوله جدا بالبرامج، تمام. ديت اختها يا وليد؟ اقول له يا عم اختها ومش عارف ايه، بس هو الحمام ده كده، والفرده دي تعتبر هي القليله، بس ديت بقى اللي تعمل معاك الصح. انت من الاخر الايام الجايه هتبقى هرم، هتبقى الطب، ماشي، هتبقى الواجهه بتاعت البلد من الاخر يعني. فياخد اختها. فيقول لي بكام اختها؟ الفرد مثلا لو يسمى 400 500 جنيه، اقول له ب 10,000 جنيه. لا يا عم كتير قوي ومش عارف ايه وده حمامه قليله. ما تنساش ان ديت اخت الحمامه الجامده اللي انا بايعها ب 30 و40 و50. يبقى انا عملت ايه يا شباب دلوقتي؟ بعت على حس الحمامه حمام تاني كتير جدا جدا جدا، بحجه ان ده اختها، ده اخوها، ده ابن عمها، ده ابن خالتها، ده من العيله، ده خالها، ده عمها، وافضل ابيع كده فتره طويله على فرد الحمام. ارجع اغيب لي شهرين ثلاثه واقوم جايب فرد تاني ماشي جامد مثلا او فرد كويس، واقوم برضو مصوره لاعب فيه، عملت اللي ربنا قدرنا عليه، اقوم حاطه، ارجع ابيع على حسه 5 6 حمامات باسعار 3 4 5 واعشار كمان اضعافهم. يعني الفرد لو يشتروا 500 انا هبيعه ب 5000 جنيه. ده اللي بيحصل يا جماعه. طيب الكلام اللي بيحصل ده يرضي حد؟ يرضي ربنا؟ الناس بتهاجم. انا طبعا لا اعرفه ولا ليه علاقه بيه، اللي عامل صفحه عن الفوتوشوب باين وبيحط الحمام والكلام ده كله. الناس بتهاجمه وازاي، ولازم تطلع بصورتك ومش عارف ايه، ولازم تقول لنا انت مين والكلام ده كله. يا عم ايا كان هو مين الله يسهل له، بس الراجل ده ما غلطش. الراجل ده قال على فضايح بتحصل، والفضايح ديت للاسف انت ما بتضرش نفسك بس، يعني انت حر ما لم تضر، بس للاسف انت حتى ما بتضرش نفسك، انت بتضر ناس تانية. انا هجيلك كمان على مصيبه اكبر دلوقتي هتنقل لها بس 5 كده. يبقى انا دلوقتي بعت حمام بالغش، واخد الحمام وافرخ صراصير، طلع لي صراصير حمام وشه كده. فين يا جدعان الحمام اللي كان ماسكها في ايده؟ ده بيقول لاختها. ما فيش الكلام ده، ماشي. اللي خد بعد الدكر ده ماسك اخوه بقى كده قنبله في ايده كده، واخد مثلا ابن عمه بقى ولا ابن خاله ولا من نفس المعدن نفس الاب وام تانية ومش عارف ايه، افرخ صراصير. ما يفرخش حمام شوي. دي حاجه. انا غشيت الناس، ضحكت عليهم، خدت منهم فلوس بدون وجه حق. انا ممكن كلامي ده يزعل الناس اللي هي بتعمل حمام فعلا فوتوشوب، او الناس اللي هي بتلعب في الحمام في الصور. غشيت الناس، ضحكت عليهم، نصبت عليهم، خدت فلوس بالحرام بدون وجه حق. فرد حمام يسوى له 100 جنيه ولا 200 جنيه، انا بعته ب 2000 جنيه. اقسم بالله العظيم ما في حاجه هتنفع، والله العظيم ما في حاجه هتنفع ولا ربنا هيبقى. ادي نقطه. النقطه الثانيه، ببقى انا مثلا وليد مثلا بربي بقالي 10 12 15 سنه خضر، وخبرتي على قد كده في الانترنت او الصور او الكلام ده كله،
وعندي خضره كويسه، خضره طبيعيه، خضره عاديه زي اللي ربنا خلقها، مستواها كويس، مستواها ممتاز. اجي ابص الاقي صاحبنا الغشاش دوت رافع حمام خارق للطبيعه، حمام خيال علمي، حمام لا يمكن، ربنا ما بيخلقش الحمام بالشكل ده. انا ابص الحمام واتعقد ايه القرف اللي عندي ده؟ يعني انا بقى ايه اقول لنفسي ايه القرف اللي عندي ده يا عم؟ ده بص المستويات عامله ازاي. يعني انا تعبان بقالي 10 سنين والراجل ده بقاله سنه وسنتين وطالع بالحمام بالشكل ده كده؟ لا، ده انا قررت ان انا ابيع المجموعه اللي عندي كلها. شفت بقى رجاله تاثيره على الغيه المصريه ازاي؟ تيجي الواحد مبتدئ، يا عم ده الحمام، يعني ده الحمام اللي ربنا خلقه، فرد الحمام ليه عظم وليه عينين اقسم برب العزه والله العظيم انا شفت حمام محطوط من غير ضبه تحتانيه. يعني اي فرد حمام خلقه ربنا تلاقي ليه منقار تحت وليه منقار فوق، ما هو بياكل يا بيه، ما هو لازم يبقى ليه منقار تحت وليه منقار فوق. يا جماعه الناس ديت بتاثر في وش الحمام وبتفضل تلعب فيها لحد ما بتخليش اصلا ليها منقار، ما تخليش ليه منقار اصلا، تلاقيه اتقاطع من غير بقه مفيش، هنا مفيش، ماشي. تلاقي قبل اخضر من غير بق، تلاقي قبل اخضر مثلا وشه قد كده، قد الاوضه اللي احنا واقفين فيها كده، وقد كده وشه. منين ده؟ طب ما انت كده عقدت عيل مبتدئ، انت كده غشيت الناس، انت كده ضحكت عليهم. هل ربنا هيبارك؟ اقسم بالله العظيم ما هيحصل. عرفنا يا رجاله الناس دي بتعمل الحاجات دي بهدف ايه؟ طيب انا كان دوري ان انا اطلع اقول لك طب انت مش خايف يا وليد لا يكون اللي بيعمل الحاجات ديت واحد يعني متصيط وعايش الدور بتاعه يتحرق بجاز؟ واحب من على قلبي ان ده يتفضح. يعني انا من الناس اللي بشجع الصفحه بتاعت حمام فوتوشوب ده. ليه؟ انت بتفضح يا عم ناس المفروض تتفضح وتتضرب بالجزمه كمان في وسطنا، ما تبقاش موجوده ويبقى قلقان وخاف لما يحط صوره هيتفضح ويتعرف حقيقته. مش نفضل نطبل وخلاص. الله ينور يا حاج فلان، الله ينور يا حاج علان، تسلم ايدك، فرد الحمام جامد، الله ينور يا دولي، الله ينور يا وجهه، الله ينور يا مش عارف يا قامه. منين الكلام ده؟ حاطط لي فرد حمام تلاقي وشه قد الاوضه دي. طيب هيجي لي ناس دلوقتي تقول لي وليد اصل انت يعني ممكن ما شفتش، واللي حلم غير اللي شافه والكلام ده كله، ممكن الحمام ده موجود في الطبيعه. هو انا ما قلتلكش ان كل الحمام يعني ملعوب فيه؟ لا طبعا في حمام كويس وكويس جدا بيتحط صوره وفي طفرات جامده، ماشي. بس في حمام بيبقى محطوط فعلا ملعوب فيه. وانا كلامي على الحمام ده بيبقى واضح جدا في الصور، مفضوح جدا في الصور. كنت لازم اطلع اعمل لك الحلقه ديت. اليومين الجايين ان شاء الله مهمين جدا، هنبدا في موسم فرخ جديد. هبقى اقول لك عملنا ايه في موسم القلش بشكل كامل كده في دقيقتين 3 الحلقه الجايه باذن الله، عشان لو متاخر عننا تبدا تعمل، عشان ان شاء الله الاسبوع الجاي نبدا نحصل حمامنا كله. حبايبي رجاله صباح الفل، يا رب الحلقه تكون عجبتكم وربنا يبعد عننا الغش والغشاشين، لان من غشنا فليس منا. كان معكم يا شباب في وليد عبد الرحمن، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.